الرحمن الرحيم. هذه القصيدة رسالة لمن نزلوا تعز من المقاومة في تعز. أقول قلنا لهم لا تنزلوش، ما تقدروش، ما تقدروش، هذه تعز كلها وحوش وانتم حمير ما تسمعوش. بنباتلوا يا هبل، قالوا له اوباما وبوش الموت لامريكا وجو النازلين ما يطلعوش. قلنا لكم لا تنزلوش. ويا طوائر حلقي، ويا كون اسحب بالجيوش، ويا حليمة برزقي، وعاني رسل لك قروش، جالي بكوتو والعسيب ساهين يحش وما يحشوش، مراعي شعرك في تعز وطارت احلامه فشوش، اما يموت او يعتسر وزأونوهم بالكروش وقالوا التواعش في تعز ولا كلاب ما يرحموش. قلنا لكم لا تنزلوش. ايش جابوا امك لا تعز تحسب مراق ولا رشوش. قلنا به لا تجيش وانتم غجر ما تفهموش، احنا الثقافه والادب واصحاب تعز ما يعتدوش، وما دامكم جيتم لنا اتحملوا لا تزعلوش. يا كم وكم قلنا لكم اصحاب تعز ما يركعوش، روحوا لكم سيروا لكم ننصح ولكن ما ربوش، يمكن يحبوا السحبله او عادهم ما استحبلوش، اكسر شرفهم يا تعز هنا الذي ما يستعوش. قلنا لكم لا تنزلوا. سلامتكم.